Hello guys، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بالف خير. غتعرفوا بانه هذه الفترة ديال الامتحانات و vraiment طلبتوا لي بزاف les vlogs ديال هاد الفترة هذه، يعني كيفاش كنوجد وكيفاش كيدوزو les examens، mais ما لقيتش الوقت. ولكن بحكم انه غدا ان شاء الله عندي اخر examen، قلت غادي نستغل هاد l'examen هذا وندير لكم vlog باش تعرفوا كيفاش كيدوزو دوك الاجواء. لقيتوني مازال ما فطرت، donc غادي نمشي بعدا نقاد فطوري، نحيد بعدا الحوايج ديال الصلاة ونمشي نقاد فطوري ومن بعد نكمل القراية، حيت كنت déjà بعدا قريت شي شوية ولكن مازال ما كملت، مازال خاصني نحفظ شحال من حاجة. So let's go. نوريكم واحد المشكل طلع ليا من هنايا. دابا غنقاد الكافي باش نتوضا شي شوية ونسلق بيضة. وهاد القريعه جبتها باش ندير فيها كافي كريم، كندير الماء سخون والسكر ونسكافي، كنخلطها هكا. لما تسلق البيضة نمشي نقرا شي شوية تنعرف بانه تسلقات ونمشي نفطر. غنوريكم الحالة اللي راني فيها حاليا. كاين غير الوراق، غير الوراق. حاولت نرسم قلب ولكن مهم اعتبروه قلب. دابا غنفطر وجايكم بمسلسل جديد. انا كل vlog كنقول لكم راه تبعت شي مسلسل اخر. ما كاع باش غيبان لكم مع الشمس ضاربه. المهم محال واش كيبان لكم. حب بلا حدود، عاودوا عليه زوين بزاف صافي، وقص كنتفرج ليه صراحة زوين. المهم guys دابا راها 4:23، يعني وقيت الغدا ديالي اللي على الحداقه. درت الرز بالخضره وراني كنتفرج عاوتاني. So guys لقيتوني مازال كنحفظ ودابا 6:42. اليوم ما عرفتش شحال قريت من ساعة، ولكن راه راسي باغي تطرطق، كنحس بالمعلومات هكا كثار. جيتي نتحدث معكم شي شوية نضيع شوية الوقت، ولكن بغيت نرتاح. راه بدا كيجيني الناس، راه الاوراق كثار والحفاظه كثيرة. المهم جيت نهضر معكم كما قلت لكم. واحد الحاجة، عرفتي القراية ديال ال lycée لا علاقة. ديال ال collège وديال lycée وكلشي ما لا علاقة بديال ال supérieur. انا راه توحشت القراية ديال الباك، المهم ديال lycée عامه، حيت داكشي كتقرا كيكون بعدا، يعني ملي كتقرا شي درس كيكون هكا les informations مجموعين حول واحد الحاجه، كتكون عارف علاش كتقراها. دابا les informations كثار، ومثلا غير دابا كنقرا biochimie، vraiment بزاف ديال الحوايج خاصك تكابتيهم، وملي كتمشي تقلب مثلا بغيتي تفهم كلشي، ما كتقدرش تكابتي كلشي، حيت اصلا مثلا تبغي تقلب في يوتيوب ما كتلقاش كاع الاساتذة كيشرحوا داكشي مزيان، كاين غير اللي حتى هو غير كيعرض عليك حيت ما فاهمش، وقلال الاساتذة اصلا اللي كيشرحوا داكشي. so مشكل كبير في ال supérieur. توحشت الباك. داك عرفتي كتقلب على شي حاجة في الباك ولا كتلقى بزاف ديال الاساتذه، كتبدا تختار شكون اللي تفهم عنده، كاين هانيه. donc الحاجة اللي غنوصيكم ان شاء الله من توصلوا supérieur ولا الا كنتي في supérieur، تحاول تغوشيرشي مزيان. دابا الحمد لله كاين ChatGPT داير معايا المزيان. انا هاد ChatGPT كون ما هو كون راني تفليبيت هنايا. شحال مرة مثلا نسول شي واحد ويقول لي هاد l'information راه صحيحه، نسول واحد اخر يقول لي خاطئه، نقلب في كتاب يقول لي صحيحه، كنتلف. كنسول ChatGPT كيعطيني الجواب وب justification ديالو، كنرتاح. واخا شي مرات حتى هو كيغلط، ولكن المهم ديك la justification بعدا كتحاول تفهم. that's it. الله يسهل علينا يا ربي. وحاجه الصراحة اللي كنقول ماشي مشكل هاد العام ما نكابتيش كلشي، يعني les informations كثار وداكشي، ولكن زعما ماشي مشكل ما نكابتيش كاع les informations، حيت يلاه ال première année، وعارفه بانه زعما العام الاول في طب الاسنان ماشي كاع داكشي اللي غادي تقرا غادي يتبعك في الحياة المهنية ديالك. يعني ماشي كاع les modules دابا الا قريتهم مزيان ولا حفظت دوك les informations كدا راه صافي غنستعملهم في باش نولي طبيبه اسنان. يعني كاين شي حوايج اللي لا علاقة مع داكشي اللي غادي يتبعني comme dentiste. الله يسهل. يعني دابا ال première année غير كتحاول تولف داك الجو ديال القراية ديال ال supérieur، كتحاول تعرف la méthode باش تقرا. Hello guys، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بألف خير. صباح الخير عليكم. المهم دابا راه عندي examen وراه يمكن بحال هكا 10:45، وعندي l'examen مع 12:30. الحمد لله صراحة منين دايرين لنا les examens شوية مع هاد الوقيته، حيت يلا كتراجع شي شويه، يلا كتفطر. اما كون دايرين 8:30 ولا بحال هكا، vraiment غادي نتزاحم مع الوقت. المهم دابا غندير ميك اب ديالي باش نمشي للحانوت وباش نفطر، باش نمشي للحانوت نشري زعما شي حاجة باش نفطر، ومن بعد نخرج ان شاء الله. ولكن عرفتي راه الجو في الشكل اليوم صبات شوية الشتا وكاين الريح، donc خاصني نخرج شوية بكري باش يلاه نلقى طاكسي، حيت دائما كيكون الجو بحال هكا بسي باش كنلقى طاكسي، كلشي كيبغي يركب طاكسي، كنصدق انا معطلة. لكن راه اليوم l'examen، donc راه ما خاصنيش نتعطل، خاصني نخرج مع ديك 11:30 بحال هكاك باش يلاه نوصل، باش يلاه نجوج طاكسي كاين ونوصل بكري شي شويه. So guys, this is my outfit. يلا نخرجوا، راه 11:05، يعني بقات لي 25 دقيقة خاصني نفطر فيها، خاصني نمشي للحانوت، خاصني بغيت زعما نضرب طلع على داكشي، ولكن لا. donc ما تشوفش شده حيت بدلتها، جاني راسي في شكل كيعجبنيش ندير راسي بحال هكا، ولكن غادي نبدلها، ما عجبتنيش بزاف مزيان، حيت انا. وجهي ديالو بحال هكا، الا زيرت كنولي بحال شي بصله. ملي كنرخفها بحال هكا كتجيني مزيانه احسن. ولبست الكونفرسات ويلا. دابا جينا نجمعو ال cartable ديالنا. المهم كندي انا tote bags، كيجوني صراحة مريحين احسن من ال cartable. La carte nationale و l'attestation مخصنيش ننساهم، هما اول حوايج كنحطهم. البسطام ديالي، جوج ستيلويات باش حتى الا ضاع واحد نلقى الاحتياطي، ماشي عاد نبقى نقلب على شكون اللي يعطيني stylo. Calculatrice حيت عندنا ال chimie، donc يقدر يكونوا شي حاجة ديال الحسابات، الله ما تكونش calculatrice interdit. Les écouteurs باش منين نخرج نقدر ندير شي حاجة نسمع ليها، و blanco باش ما نبقاش نطلب للناس يعطيوه ليا. دابا راه 12 وراني جالسة في هاد البلاصة الزوينة، احسن بلاصة في la faculté ديالنا، كتعجبني. وشحال من واحد ما كيجي لهاش، يعني كتلقى ديما خاوية بحال هكا، الا لقيت كنلقى غير واحد ولا جوج ديال الناس. المهم يلا سالينا l'examen، vraiment ça va ça va، دوزتو مزيان زعما، ان شاء الله غادي ن valider. دابا راني خارجه مع الصديقة ديالي باش نخويو داك stress ديال جوج السيمانات اللي دوزو علينا الكاكا. حبيت صوت جماعي. Hello again guys. غادي تشوفوا بلي كاينه واحد القرنه هنايا وواحد القرنه هنايا، وكتقولوا اويلي هادي واش دايرة casque فوق راسها. المهم درت اليوم دوشت وقديت شعري ودرت les rollers، و اليوم غادي نعاود نمشي الراشديه because ساليت les examens وعندنا سيمانه راحة، ما عندي ما ندير هنايا في الرباط بوحدي، donc غادي نمشي الراشديه ان شاء الله. صافي قلت نتقد بحال هكا. والبارح كنت طفى التليفون في ملي مشيت للغابه سنتر، فما كملتش معاكم ال vlog. كانوا باتوا معايا البنات، دوزنا نهار زوين وتفرجنا وكلينا كاملين وكذا و good vibe، ولكن للاسف ما صورت لكمش داكشي حيت كان déchargé التليفون. ودابا واحد الحالة في الكوزينة، خصني نغسل هاد الماعن. المهم صراحة ما كثارش، راه غير هادو وهادو. Donc غنغسل الماعن، حوايجي بعدا جمعتهم في la valise وصافي. غنغسل الماعن كما قلت لكم صافي ونقد حالتي وكذا. عندي ال car مع 9:15، ودابا شحال الساعة؟ 6:30. Donc دابا guys راه 8، donc لبست حوايجي وغندير هكا غير ميك اب خفيف غير باش ما يبانش وجهي صفر وصافي. راني ماشية في ال car، ولكن المهم غير باش ما يبانش وجهي صفر. ودابا كنقول واش راني لابسه الكافي. مازال غادي نزيد جاكيطه، كنقول واش نزيد عليا شي حاجة لتحت، شي body ولا شي حاجه، حيت البرد ديال الرشيديه لا يعلم به الا اصحاب الرشيديه. الرشيديه سخونة في الصيف وبارده في الشتاء، donc واحد البرد لا يطاق. عرفتي ملي كنكون جاية من الرشيديه الرباط، ملي كنهبط في la gare ديال الرباط كنبقى نقول ولي كنبان بحال les Esquimaux، راه بشكل البرد ديالها راه صعيب صعيب بزاف. donc دابا كنقول واش راني لابسه الكافي وراني في الاخر ديال ال car، donc ما كيكونش البرد بزاف. خفت نلبس بزاف عاوتاني ويجيني الصهد، donc يمكن بركة غنزيد جاكيطه ونزيد ال cache-col عليا and that's it. هكا كاع ما وريتكم شنو شريت لماما وشنو شريت لخويا واختي الصغيرة. شريت لها شي حاجة ولكن من SHEIN ومازال ما وصلات، تقدر توصل السيمانة الجاية او لا اللي موراها. وهذا الفيديو ما غادي يشوفوه، ما غادي نحطو زعما حتى يكونوا شافوا، that's why هاني نوريكم تيكونوا شافوا ال cadeau. ماما شريت لها هذا l'organisateur هذا ديال les accessoires، حيت دائما ماما كتحير فين تحط les accessoires ديالها، donc بنتها الذكية فكرت في هذا ال cadeau هذا. صراحة عجبني غزال فن. وخويا الصغير شريت له هذا فيه gel nettoyant وريحه، ان شاء الله يعجبو. Hello again guys، how are you؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ البارح، ماشي البارح، اليوم مع 6 ديال الصباح وصلت للرشيديه، ولكن دابا ما رانيش في الرشيديه، راني في قلميمه عند جداتي، because اليوم كاين السبوع ديال عمي، زعما عمي رزق الله بوليد، واليوم كاين السبوع الله يسخر ليه، وراني دابا في السبوع وشاده وليد اختي حيت ناعس. داكشي علاش ما غاديش تسمعوا حدايا الصداع والناس داكشي. Hello again guys، ما عرفتش اش من day وصلنا، ولكن المهم نهار اللي من بعد الاسبوع، ولكن ماشي نفس العراضه، ماشي زعما ماشي الاسبوع. دابا ماشية لواحد العرس ديال صاحبه اختي وصافي تقديت ودابا راني ماشية.